ينضاف لسجل وبالماريس معين الشعباني بعد لقبي الشامبيونز ليج. ها هو يتوج بلقب الكونفدرالية الإفريقية مع فريق النهضة البركانية. بقية العناصر برافو لكل اللاعبين اليوم رغم الظروف الصعبة، لكن كانوا رجال بحق واستحقوا هذا التتويج. مشاهدينا الكرام، بركان من الآن هي تستعد لكأس العرش وتستعد للسوبر الإفريقي، وابتداء من الموسم القادم هناك نعم حدث وهناك مشاركة أولى ستكون تاريخية في منافسات دوري أبطال إفريقيا. طبعا أخذ صور تذكارية مع هذه الكأس بالشكل الجديد وفرحة مستحقة. طبعا فرحة كل المغاربة على فكرة، لأن بركان حاملة للراية الوطنية، ليس راية بركان ولكن الراية المغربية، وهذا تأكيد لترسيخ الحضور المغربي في نهائيات دوري أبطال إفريقيا، في نهائي الكونفدرالية الإفريقية. تعودنا على هذه الصور، تعودنا على هذه الإنجازات بالنسبة للكرة المغربية. مشاهدينا الكرام، والجميل الجميل في منصة التتويج وفي الندوات الصحفية وفي مراسيم تتويج وفي الندوات الصحفية هو زي وإعلان يتنفس تراث مغربي أصيل. اسم المغرب في الملاعب الإفريقية، في الندوات، في مراسم التتويج، شيء يثلج الصدر. وهنا لحظة تسليم الكأس لقائد الفريق إيسوفو دايو باتريس موتسيبي وبقية الأعضاء. هنا في لحظة للتاريخ، دون يا تاريخ، سجل يا تاريخ. هنا في ملعب الأمان، هنا في زنجبار، كانت هناك كأس ثالثة منحت لفريق النهضة البركانية. هذا هو دايو، وسع جايك دايو، علي يا دايو، علي الكأس الإفريقية، وعلي الراية المغربية، هنا الراية المغربية خفاقة، والكأس الإفريقية لبركان، والكأس إفريقية أخرى لفريق النهضة البركانية. هنا تاريخ يكتب بأقلام رجالات نهضة بركان، وعلم مغربي يرفع مرة أخرى بكل فخر واعتزاز، معلنا عن تتويج ليس فقط لبركان ولكن للكرة المغربية. فبرافو لرجالات بركان، برافو لمصدر وفخر الكرة المغربية على هذا الإنجاز التاريخي الذي ينضاف للسجلات وألقاب وأمجاد وكؤوس وبطولات على مدار عقود. بالنسبة للكرة المغربية لا يعرف قيمة كأس الكاف إلا من عاش أجمل الذكريات، إلا من تذوق حلاوتها وتذوق أجواءها. نعم، هو النهضة البركانية تعود على مثل هذه الأجواء، ومرة أخرى كما كان في نيجيريا وكما كان في الرباط، هنا في زنجبار يتم الإعلان بالفرحة عن تتويج فريق النهضة البركانية. مشاهدينا الكرام، هنا بركان، هنا في زنجبار كان الإعلان عن بطل كونفدرالية إفريقيا موسم 24-25. نهضة بركان بطلا هذا الموسم في انتظار دخول غمار منافسات دوري أبطال إفريقيا. هذه الصور الجميلة في لحظة الفرحة ولحظة الإعلان.